سلام، يعطيك العافية. بالله بس ممكن سؤال صغير؟ بتعرفي وين الاقي شو اسمها هي، شو اسمها قريبة من هون؟ زراعة؟ لا لا، الدراسات العليا، book shop. اسمها تذكرتها، اسمها بنت الحلال. شو هي؟ بنت الحلال. بنت الحلال. قالوا لي بتلاقيها هون بالجامعة، بس يعني وين بالجامعة بالضبط؟ يعني انت بتدليني لانه انا حاس حالي ايش؟ في شيء اسمه بنت حلال. كيف في شيء اسمه بنت حلال؟ ايش يعني ايش؟ قبل ما اخش الجامعة قالوا لي قالوا لي بتلاقي بنت الحلال بالجامعة، وين بالجامعة بالضبط؟ أنا قاعد بلف من الصبح مش هذا. جد تحكي؟ ها بحكي جد، مالي. ليش تضحكي؟ بدك بنت حلال. ليش، شو اللي بضحك في الموضوع يعني؟ يعني بنت بدك بنت. الله أكبر، أنت يعني مش مستوعب الموضوع؟ أنت مين ضحك عليك؟ فيش هون يعني بنات حلال؟ لا استنى شو؟ جد ضاحكين علي؟ ضاحكين، حكوا لك روح دور على بنات حلال؟ حكوي أنا بالجامعة بدرس هون لسه سنة فوق، بس قالوا لي اسمع أنت ترى أول أسبوع حتلاقي بنت الحلال، أول أسبوع ألاقي بنت حلال، صار لي شهرين هون أنا. احكي لهم ليش ضحكوا علي؟ ضاحكين عليك ليش؟ ما في هون بنات حلال ولا شيء. كلهم بنات حلال. طيب وين بالضبط؟ دليني على وحدة مثلا. لا بمزح معك. اسمع أنا قاعد بصور كاميرا خفية. تمزح؟ والله جد. هاي الكاميرا. أنا آسف على الإزعاج. السلام عليكم. السلام. يعطيكم العافية. الله يعطيك العافية. والله أنتم بتعرفوا المنطقة هون يعني؟ والله بدي أسألك بس إذا بتقدر تدلني على شو اسمها هاي؟ بنت الحلال. وين؟ على بنت الحلال. بنت الحلال؟ وين هاي؟ قالوا لي والله بتلاقيها بالجامعة، فأنا يعني مش بدرس في الجامعة، بس جيت هون أدور على بنت الحلال. والله أنت مش لاقي. مش لاقي؟ هون ما في بنت حلال خالد. لا يا رجل. والله العظيم الله يسامحك، ليش كل الجامعة فيهاش بنات حلال؟ والله يعني ها ممكن ندحوش لك. طب قول لي على أروح كلية مثلا إيش في كلية معينة أروح لها؟ كلية الطب أحسن شيء. أروح كلية الطب؟ بالضبط. لأنه بصراحة يعني أنا الصراحة شو أنت معك؟ أنا وضعي المادي زبالة. وضعك المادي زبالة؟ فبدي خلص دب على آداب. على وين؟ على آداب. أروح على آداب؟ أيوه. زبطوني هناك. اي بعدين بيشوفوا شعراتك شو؟ اشوف. والله شعراتك حلوات. والله مش احلى منك. لا لا يا عمي انت شعراتك نعمات تعمل زي هيك، بنات بروحن هيك. والله. ايوه. السلام عليكم، يعطيك العافية لو سمحتي. والله انت يعني طالب بالجامعة بتعرف المناطق هاي يعني وين؟ شو اسمه بدور على شغل، بس اذا بتساعديني وين الاقي؟ بدور على شو اسمه هاي، بدور على بنت الحلال، فاذا بتنصحيني اروح وين يعني؟ بدور على ايش؟ على بنت الحلال. مين هي؟ والله مش عارف، قبل ما ادخل الجامعة قالوا لي بتلاقيها بالجامعة بنت الحلال. وين بالجامعة؟ كيف تخوت علي يا زلمة؟ لا ما بتخوت علي، ليش تخوت؟ ولا ايش؟ ايش عند الحلال يعني؟ هو موقع ولا شارع ولا لا بنت الحلال يعني هي يعني تعرفها؟ لا والله بس عليها تليفون وهي بتجي. واحد يعني هيك بدي اتزوجها كانه. بدي اسالك اذا بتعرف وين ممكن الاقي شو اسمها، ما ضيعت، شو اسمها؟ بنت تذكرت، بنت الحلال. وين والله ممكن الاقيها؟ وين اروح يعني اذا بتدلني وهاي هيك شيء؟ طيب تمشي من هون بعدين تطلع الطلعة هذه. وين؟ من هون اظني دغري؟ وبعدين تطلع الطلعة هذه. بعدين؟ في عندك طلعة هناك على اليسار بضل طالع منها. هناك بلاقي بنت الحلال؟ ان شاء الله. اكيد على ضمانتك يعني؟ ان شاء الله. اذا مش عارف انت وين قاعد تحكي بالضبط. والله ماني فاهم اشي. استنى استنى هسه بسألك ثواني بس. السلام عليكم. يعطيك العافية. والله انتوا يعني بتعرفوا المنطقة هون وهيك؟ ثواني ثواني شوي. بتعرفي شو اسمها هاي كيف بقدر اروح على بنت الحلال؟ وين؟ بدور على بنت الحلال. ايش هي بنت الحلال؟ منطقة اسمها بنت الحلال؟ لا والله ما بعرف، انا قبل ما ادخل الجامعة قالوا لي روح على الجامعة بتلاقي بنت الحلال، وين بالضبط يعني؟ بس لو تدليني لانه حاسس حالي ضايع صراحة. ثواني شوي، ثواني هسه. يعني ايش منطقة؟ هم مين اللي بيعلمك؟ الشباب قالوا لي، انا يعني زيك انا ما بعرفش صراحة، فانا هون بالجامعة بدرس. لا بدرس بالجامعة مش هون. طب يعني هم يعني انا عارفة بس هم بتمسخروا عليك قاعدين. كيف يعني بتمسخروا عليك؟ يعني شو هو شيء بالجامعة بنت حلال اسمه في هيك شيء بنت حلال، يعني بقول لك بنت حلال انه بنت الازواج يعني وهيك شيء. كل هالجامعة بدك بنت حلال. ايش؟ هي مفكرين انه مكان. مكان اسمه كيف؟ مكان اسمه بنت حلال، كيف صارت عمارة هي؟ طب دليني لانه انا يا زلمة اهدى مشان الله اهدى. انا ادلك. دليني لانه تاخرت صراحة. ادلك على بنت الحلال. طب كيف بدي ادلك؟ مش بينك انت ما عندك معارف بنات او هيك شيء؟ انت احكي لي يعني انت تخطب وحده انت؟ بالضبط. طيب. وين اروح بالضبط؟ المشكلة انه انت احكي لي شو عندك، يعني شو عندي؟ دارس، شو بتشتغل؟ والله الصراحة أنا وضعي المادي زفت، فهذا هاي القصة كلها دي هي تصرف علي. ايوه. فعشان هيك أنا بدور على بنت الحلال، يعني هذا هو الموضوع كله. طيب ما بدك روح دور. وأنا بالضبط. طيب عن جد معلش الموضوع. السلام عليكم، يعطيك العافية. والله انتوا هون يعني بالجامعة بتعرفوا المنطقة هون كويس؟ حسب شو بدك. والله بصراحة قاعد بدور على بنت الحلال. بدور على بنت الحلال، فيعني إذا بتعرفوا وين أروح ممكن أروح وهيك. حلال مليان بنات حلال، كلنا بنات حلال. والله؟ أنت بنت الحلال؟ تفضل شو بدك؟ بدي أتزوج والله أنا. طيب انه جاي تتزوج نص الجامعة؟ إيش المشكلة يعني؟ طيب استغربت. فايش رايك تعطيني عنوان بيتكم على اساس اجي واخطبك يعني بشكل رسمي؟ اكتب. اكتب؟ يلا اعطيني. لا استني، انت غلبتيني. انا قاعد بمزح بس بصور كاميرا خفية.